السلام عليكم. اسمع يا خاي وفكر زين. أنا بدي أتجوز وابني حميد بده يتجوز. أنا دورت لقيت بنية، هالبنية خطبتها وانطوني إياها. بعد مدة حميد شاف أم البنية، قال لي يابا أنا بدي أخذ أم مرتك. قلنا له بيها الخير. قام خذ أم مرته، أم مرتي. إيه، أنا صار لي وليد وحميد صار له وليد. الولاد إيش يقربون لبعضهم أخوي؟ فكر زين وانطيني جواب. والله يا أحمد، بالنسبة للأب اللي ياخذ البنية، الولد يعني ظناه يكونون أخوت ابنه اللي هو جوز لماية، وبالنسبة لظنا الولد يكونون يصيحون الأب جده، وأختهم من أمهم يصيحونها أنيك أختهم وأخت أمهم وأخت أبوهم. إي والله غير الله ما يدري شكون هاي، خراي عليك وعلى العيال المفشكلة.